السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا غاية. مرحبا بكم في مطبخ شيماء. اليوم رانا جايب لكم واحد الكغاتا كيما قال لك سوري عن جد، واو واحد الكغاتا ولا اروع. مالا تبعوا معنا وادخلوا في les commentaires، صلوا على النبي. نبدو بالمكونات، بسم الله وعلى بركة الله. هنا ما بغيتش نكثر عليكم، direct درت لكم الدجاج. الدجاج تاعي درت فيه قوطيه yaourt nature، ودرت فيه التوابل تاع الدجاج وشوية فلفل اسود وقليته. وكنت déjà قاليه البصل من قبل كيما راكم تشوفوا فيه في la vidéo. قلت لك ما بغيتش نطول عليكم الفيديو بزاف باش ما تكرهوش. ودرت بطاطا purée كيما موالف تخدموها، وخدمت sauce béchamel وال fromage râpé. من بعدها جبت ال plat تاعي اللي كنت دهنته شوية بزبده، ودرت ال purée تاعي وزدت فوقها البصل اللي كنت قليته. هنا جماعة البصل يعطيكم واحد الحلاوة، surtout هذا البصل، البصل الاحمر، البصله الحمراء فيها واحد الحلاوة يا جماعة، روعه روعه. وهاد الكغاتا زعما شوفوا surtout في هذا ال moment تاع الصيف وكاع، واحد الكغاتا ما تكرهوش منها، غادي تاكلوا وما تنقاموا ما والو، شابه وتشبعكم. ومن بعدها زدت عليها الدجاج اللي كنت تاني قليته من قبل، وموراها درت شوية فروماج هذاك ال râpé، ومن بعدها درت sauce béchamel، ومن بعدها زدت الفروماج ودرتهم في ال four حوالي نص ساعة، 25 دقيقة حتى لنص ساعة، يعني ما يطولش parce que كلشي راه طايب في الطايب، يعني غير باش البيشاميل طيب شوية والفرماج هذاك يذوب ويحمر. هذا مكان ننصحكم باش تجربوها، راهي وصفة شابة بزاف وخفيفة وظريفة، وهذا هو وقتها. جماعة سمحوا لي la voix تاعي راها بحة، راني شوية مريضة la grippe ادعوا لي بالشفاء. وهذا هو الشكل الاخير تاعها، شوفوا كيفاش راها تبان تشهي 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 تشهي، ولو كان تذوقوها شنو نقول لكم، ما شاء الله. مالا جماعة ما تنساونيش تدعموني بال j'aime وال commentaire وال partage، وما تنساونيش في les commentaires تدعوا لي وتصلوا على النبي. وهذه هي، بصحتكم وشهيتكم في الجنة. سلام.